كماي إرتراويان سلام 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 قبل المبا كاب دم سحكي ناي كدام كا قلا هنبل قلا حكي شوات كنكفل مدكسي مغنيات قومي حكي طيب أتمنى من بار بميلة مغنياتو أكايدا سعبيان فرطو تخزيلو يقولون إرترايو تغيرو مش سومالي إذا تاريخ كايو إرتراوي إذا تاريخ نات كاي إذا درفو دلو هو تاريخ نات كاي سلذي وحجها هاجر من مدلاي لو ما انتهي دخل مدلاي إرتراوي نظام سنجليل تبدو لهم هو إرترا تبهال هاجر على تنا إرترا تبهال هاجر على تنا وانا قنا يرخبت المجر الشروع وانا اي رغبت حجي قال لهم تعود زبير تراو قيعن سليهم عسير نويحن ايون تقولوا لهم من نظام ايرتهم برزبير تراو تحانتنا يتحالفه حليفون ديو هو أبزو 7 عامات وخافز بيرفرا دي ولا دي لهم كمان أبزو 7 عامات إرترا تبهيلا كم كارتات حنسيسها كمتي أبتقرن أفريقيا زلوا هاجرات تنبر أبزنا نبرة الأوان بيمان بسقام وإفراية تبهال نيرا أشمات تغير نيرا تكون تغليا قل أب حقبتاتنا سلا لهم تقبل لهم حدا أبتحت حدا أبتحت حدا حذر لا تقبلوا أبشحن تشعت ميتين سوسان حدا نطي حمام أنا نظام إيلت يطلب لكم تلقون نظام إيلت صار حدا بتحاه قد مصوصان حدا ممسحوه حزب إرترا أبينا عينت ناي بوليتيكا قرقص ينبر نيرو قد أول تاريخ نعدقه ما جرى صوصان حدا نتا حسابتي ده حسابه إرتراويان قال حساب سنة حساب ذي رادا خنثات نيروم قدميو خنسو ذي واتو مهانو سلذو تردو انتاي نقبر إيرام هو ولد أب ولد مريم عمر قالي آتو غير مسقل بزقبرو لفنت هو إذا هاجر دي أنا مدلاي هو إذا هاجر دي أنا مدلاي هو بزحي تغيرو تاريخهم كلنا نفرطهم بعد ولد أب بعد عمر قادي بعد غير مسقل كانوا تمام حدث زنبرو سرعات كوينهم هو كم بحج مختب بالمناظر لهم
أبالات يقدفوا كم مخضب لهم جنبور إرتراويان هو كيف فلا ليه هو لمن يمرخ يوم مشعوه يجي فتوات الأوى ذا إرتراويان رغيبهم برات مفتحا مقطعا دفلتو كواسو زخولو شو عطا سمش جميرا مو إرتراويان اندمو سلاد انتاي دفالا لك الآن 3 عامات هو على ترى هونتان ورينا لنا مش حواتنا اللي بنبال على العنيرة حدا مس حدا عمر مس حدش محمد مس علي شيخ مس قويتو مس تسفاتين مس محمد كوم دا توالي يكون عندي مثيل سلاد إرتراويان هو حجي في اللي أي تفتر هو إذا حدري نايب على ولد أب نايب على عمر قادي نايب على آتو ورمسكن نايدم أبوتاتنا بحبوتاتنا أول كبي أخذ تمر كتقرأ لك ساعة واحد خال أنت هلا كتاب خال أنت هلا كتاب زقمت صنع حساب سناي تجبر تجاوي و 34 عام بتحيله هذه طريقة إرتراوي حجي إسلام كسان كيبلك أكل قداي شرايا حماسين سرحيت قاسوار تاجل كيبلك كاب حلوف تباهيركا إرتراوي هاجر الله تكا كاب آخت المهار كتكرا لك مجرشو بتحم أمبد معت بارتيتات نيرنا بسمرا قليان السودان قليان إثيوبيا أي تبهالني إذا قام الله مش حجي إرتراوي حبرو غيروا مطيك حجي سلذي إرترات بهال حجر على النحوات إرتراوي غندر كيدهم حضر أنا سمعي رأي فلتنا بحقوتاتي يكون ميلهم كمان كعلو سمعي ما يفلتنا غندر كيدهم كم حضر أبوتاتي مغالا خيدهم عدقرات كيدهم كم حضر وأنا أي سمعكم حجكن قال إليت متيهم هو قال إليت متيهم حجكن هو ده سمعوا تسمعنا الدليلهم وحواتنا هو كاب إرترا دي تولد يلن أب إرترا تقراوا يالو أورومولو أمحرا يالو سوداناوي يالو دك خسلا دك خرطوم دك بور سودان يمناويان يالو نيجيراويان يالو حجي إرترا تبال هاجر الله حجي تاي لا بجراج حجي عباي كسرحي وهانكم دانا مسلسل عمت كنت زاريبكم مغنياتو حجي بطيخم كأحجي طوح حجي كرنوتيخم انبر نيرو حمساتات دعوها قال يوم عند الناس دبلو قال يوم تقرأي تقريني زبلو قال يوم سلادة إرتراوين أقوام قولوا إرتراوين حساب كبر إرتراوي نوانا قطع تصوير ودلهم خلاص زنا ساعة 8 عمل تقبرين ذن إيش تولدوا أشك كم كتب الود دليل لهم خلاص عن كل الكبر هذا السدد مفتوح حزبهم قمر إني مقراصين فتحني هم تهون دلهم سكيات حزبهم يوم تناو حزلهم أنبار أبتبط حوية بالكم إرترا تبهال هاجر اللاتنا نمن
نمن هو انت جتاتي أخي نريد تردون تودون برجداوي جنباراوي نعنا إرتراوي يعني. أجي مسه حزب تجري حتبقى أصلا حتقانا دليل أفتدفعت مال هاجر إرترا مدلاي هاجر إرترا لعلاونة معقبه تجارو متعبيتنا مقال السنا مقابر ترانديم أجي مزام كتبقى أصلا دليل له السم زبعلو كمان تمالي سم سمعهم نيروم نقرهم نيروم ضحك لا يتساهل نفلت بحال ولد أب جن ونظام دمزهم كلنا نظام شدة زهم كلنا ذلوا هو نظام تألمت يحلفهم يبومنا إينا أكون بحال نير نفس الدفاع مسهم إرتراويان تجارو اسمهم قالوا عبايده السرحو دو تولوا أنا أنت أقول لكم ده اللي مثيلكم إرترا هتقامتوا جانا ما لك يترفوا مسارح تخومهم مرات تخومهم مهار تخومهم أو بقام قات رادو أصلا ده تمكحكم زلاوي إذا عنك ثلاثة تجعتنا تكبر لنا ولو سني ذقاومكم ده سمالاوين قاومهم نيم أي تقاومهم سوداناوين أي تقاومهم يمناوين أي تقاومهم نو السون كل صلاحهم سي مزل دلاي فتحي حجي جالا بالا هتوطو الدليل هو نحن هذا انا حليلكم اسكا نذ زوا غنبار ديمقراطيا فتحين لما مصامتنايو حاونايو ناتناي تلو دلهم سندي عمت مت صلاتان شعتن ملس زبل نبره السو يصلاحهم نحن صلاتكم يكوننا نو إرترا تبهال هاجر اللاتنا أنتم إليت جاء لا ما لا يترفو إذن يستولدوا يعذبكم يذلوا نهزبكم كي تهاسيو تاتقبر لم تماطاطروا ذلهم حجي إليت أفتوسحوا يقولكم نهزبكم يهم صباح تقعدوا أي تتهالالكم إذن يستولدوا تمالي تقاقيهم هم إليت عباي تجراي مسوعد دبرت عنده مسوعد قرمرده مسوعد أقاعد عنده تحاويسكم هو نتحبر تسبكم هو أنت سبب أنتهم يقولوا نذي إرتراوي هو كساب كني تناطير له بتصنع حساب أفتي عدهم زفرية صنع حساب هو إرتراو تلاقي له سكات زو يناو حلو سلازي زتودون كم بعد كماي زوال حقن بلكم علينا تمالي هو تقراي هو حماك كركب يقولون لسانكم كونوا لنا تقراي تعوت نبلنا برنا هو نعرايهم طلينكم هنا سلازي مسانا يتتهلالكم إذن استولدوا إليت إرترات بهالها قرالاتنا ذا صندوق ياو بأجواب جوروا بحقوا أيتتو بقول أيتتو نيولو ذي أقول لكم دليل كابشة لبراهيم وانا ذالهم ماس ميديا حقو زي حقو إلي تجارو لبنا يعديو